علاقة بيها شاغل القفيل في السندسية المرصعة بأهلة المآذن وصلبان الكنائس وعلى راحتيها من إبداع المصريين القدماء نقوش من الحناء. تبدأ في مباشرة سحرها العبقري على كل الأرجاء. تطل عليها الدنيا بأسرها من جهاتها الأربعة لتتزود من فتنتها بنظرة عين مولعة. ويا لها من نظرة تسترجع تاريخا من الحضارة. هو تاريخ الحضارة على الأرض. فمصر بكل الصدق أم الدنيا بحق. وأول مدرسة وأول جسر على نهر وأول مجتمع للإنسان وأول مدينة. هنا أول صلاة أقيمت على الأرض لتصل الأرض بالسماء. وهنا أول صوت نقش على الحجر وأول المعرفة والفن والحسن والذوق والسنة. انتشر العمران واستطالت العمارة ونبتت أزهار الحكمة واستقامت العبارة. شاطئ البحر الأبيض الجنوبي إلى الشمال الجنوبي فتبعث بزخات المسك عبر الحدود إلى أنحاء العالم الذي تتوسط الكنانة جغرافيته. فهي واسطة العقد في عمق الأرض وجوهرة التاج على رأس كوكبها. من الإسكندرية التي ثراها زعفران إلى صوان أسوان ومن العريش إلى السلوم تتلألأ مصر. كلما
أظلها الليل بظله البهيج، فتطعم أبانوسه بقطع من الماس في عدد مدائنها وقراها وكفورها ونجوعها. وفي القلب تومد القاهرة كنجمة معبدة بالضوء المعقود على جبينها المنثور على بطارها. وأحد شعرائك المتجنين بعشقك يا مصر، يا قبلة السمع على خد البسيط، يا شمعة خضراء أضاءت في الخريطة. يا مصرنا لو كنت نهرا لاشتهيت أن أكون غير نورك، لو كنت بدرا لو قسمت كل ليلة أهلة على مفارق الجريد في نخيلك، لو كنت أنجما لشعت مثل لوز القطن ضوءا عبقريا في حضورك، لو كنت شمسا يا بلادنا أنا، لو كنت شمسا ما برحت الدهر أرى خط